हेलो अस्सलाम वालेकुम। हज़रत शाह विलायत साहब बादशाही अमरोहा आखिरी महफिल कुल शरीफ वरंग ज़ेरे सरपरस्ती सैयद शाह हादी अज़ीम जाफरी सज्जादा नशीं दरगाह हज़रत मियाँ मौज रहमतुल्लाह अलैह। और आप मेरे ब्लॉग में बने रहिएगा, मैं आगे भी आपको दिखाती हूँ। جميل الشيم شفيل وصائب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل حاضمه والغلام مركبه والميران سفره وسدرة المنتهى مقامه وقال قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راض العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين بالقاسم محمد بنفذ الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أسنى جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أسنى جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا